بسم الله الرحمن الرحيم. هتكلم في فيديو اليوم عن موضوع مهم جدا، ألا وهو الشروط الواجب توافرها في التقرير الطبي. بعض الأشخاص لما بيتم الاعتداء عليه في واقع الضرب أو أي واقعة ويعمل تقرير طبي، لو ما اتعملش التقرير الطبي بطريقة قانونية مضبوطة، بعد كده يا إما ما بياخدش حقه عن طريق ان الشخص الجاني بياخد براءة لو ان التقرير الطبي معمول بطريقة غير قانونية او طريقة غير صحيحة. طيب ايه هي الشروط الواجب توافرها في التقرير الطبي؟ يعني احنا في جنح الضرب على سبيل المثال، لو ان شخصا تم الاعتداء عليه في واقع الضرب، لما بيروح يعمل التقرير الطبي ايه هي الشروط الواجب توافرها في التقرير الطبي حتى يكون تقرير طبي سليم؟ هو ده اللي هنتكلم عنه. اول حاجه ان يكون محرر التقرير الطبي ده طبيب. ان يكون محرر التقرير ده طبيب، يعني ما يكونش اللي محرر او اللي كاتب التقرير ده ممرض. يبقى اول شرط في الشروط الواجب توافرها في التقرير الطبي حتى يكون تقرير طبي منضبط او بطريقه قانونيه صحيحه وسليمه، أن يكون محرر التقرير اللي هو كاتب التقرير طبيب. طيب تاني حاجة أن يثبت بالتقرير وصف الإصابة، يعني الطبيب وهو بيكتب التقرير يثبت بالتقرير وصف الإصابة بأن يبين ما إذا كانت كدمة التقرير دوت، الشخص دوت فيه كدمات، جرح قطعي، مضروب بسكين، مضروب بشومة. يبقى احنا تاني حاجة أن يبين أو أن يثبت الطبيب بالتقرير الطبي وصف الإصابة بأن يبين ما إذا كانت كدمة أو كسر أو جرح أو عاهة مستديمة أو سبب عاهة مستديمة للمجني عليه. يبقى ده تاني شرط من الشروط الواجب توافرها في التقرير الطبي. تالت حاجة من الشروط الواجب توافرها في التقرير الطبي سبب الإصابة. سبب الإصابة بمعنى سواء كان الإصابة باستخدام أداة من عدم، بمعنى الشرط ده سبب الإصابة اللي هو سواء كان باستخدام أداة سكين زي ما أنا قلت أو شوم أو عصا أو أي آلة حادة. في الحالة ديت من الافضل او لو امكن ان الطبيب اللي بيكتب التقرير الطبي، لو من الافضل ان هو لو امكن ان هو يحدد الاداه المستخدمه في واقعه الضرب، يكتب في التقرير الطبي انه تم الاعتداء مثلا بآلة حاده بسكين ما الى ذلك. طيب رابع شرط من الشروط الواجب توافرها في التقرير الطبي ان يبين تاريخ حدوث الاصابه. يعني الطبيب وهو بيكتب التقرير الطبي من الافضل ان هو يبين تاريخ حدوث الاصابه. يعني ايه؟ يعني يذكر في التقرير عما اذا كانت الاصابه دي حديثه، عما اذا كانت هذه الاصابه من عده ساعات، عما اذا كانت هذه الاصابه على سبيل المثال قديمه من فتره. يبقى هنا الطبيب في رابع شرط ده من الافضل ان هو يثبت تاريخ حدوث الاصابه، ان الاصابه دي حديثه، الإصابة ديت من فترة، الإصابة دي قديمة، الإصابة دي من عدة ساعات. يبقى الطبيب وهو بيحرر التقرير الطبي يفضل إن هو يبين تاريخ حدوث الإصابة. خامس شرط من الشروط الواجب توفرها في التقرير الطبي حتى يكون تقرير طبي مضبوط بطريقة قانونية سليمة، إنه الطبيب يجب أن يثبت المدة اللازمة للعلاج. بمعنى الطبيب وهو بيحرر التقرير الطبي يكتب في التقرير الطبي المدة اللازمة لعلاج هذا الشخص. يبقى ده خامس شرط من الشروط الواجب توفرها في التقرير الطبي، ان هو يبين او يثبت الطبيب وهو يحرر المحضر المدة اللازمة للعلاج. وده كان باختصار شديد عن الشروط الواجب توفرها في التقرير الطبي حتى يكون تقرير طبي بطريقة قانونية منضبطة. هذه الشروط اللي أنا ذكرتها على سبيل الإجمال، ووضحت النقاط المهمة
وده كان فيديو مهم عن التقرير الطبي، وشكرا لحضراتكم جميعا.